جبتي هدايا النهارده لسدرة، حاجات بتحبها يعني، عماله تذلها بيهم. لعيد ميلادها. هو مش لعيد ميلادها، انا حسيت ان هي حاجات هي حباها فقلت اجيبها لها. فخليكم بقى معايا لما اوريها الحاجه وشوفي هتعمل ايه. ثانية بصي شافت الحاجه، بصي شافت الحاجه، وريني الحاجه. وريهم بسرعة يا مريم. استني ثانيه واحده، استني ثانيه واحده، استني هوريكي. سدرة ثانيه، غمضي عينك. ايه ده؟ بيب ايه كار حلوة؟ بصي فيها ايه، بصي حلوة اهي، بصي حلوة اهي، فيها حاجة حلوة من جوه اهي، بصي حلوة، استني تفتحهاش. يعني بصي حلوة بصي حلوة تانية اهي جوه اهي، حاجة حلوة. بصي ايه تاني، بصي سدرة، ايه ده؟ ايه ده يا سدرة؟ ماما مش عايزة ده؟ ماما اللي جايبها لسدرة. ده كيت كيت يا سدرة، مش عايزة دي؟ حاجة حلوة. طب استني نشوف ايه ده. سدرة كلوز يور ايز. ايه ده؟ سدرة ايه ده؟ بص ما رضيتش تاخد دي، انا جايبها لها مش عاجباها. بتاخد كل حاجة مريم. لا دي بتاعتي. دي لينا انا وايمان. دي بتاعتي. ودي بتاعتي. دي لينا انا وايمان. ماما دي بتاعت ماما ما خدتهاش. ايه ده يا سدرة ده؟ ايه ده؟ دي اكتر واحدة عجباني، شنطة عربية. استني بصي ايه ده، حلوة، بصوا جواها حاجة حلوة كتير ومكعبات. بص مي اكتر حاجة عجبها العربية عشان صغننة، اللي هي الصغننة دي. ايه ده؟ واو مي يس يو. ايه ده؟ استني ايه ده كمان، ايه ده؟ ثانك يو يور ويلكم. حلو يا سدرة؟ حلو. هاتي بوسة. هاتي بوسة يلا. بوسة لماما يلا. ادي ماما بوسة يلا. واو حلو. مش هفتح لك ولا واحدة منهم، هو تتصوري جنبهم بس كده منظر. الحلويات مضرة بالصحة. حلوة يا سدرة؟ مش عايزة دي؟ بصي حلوة اهي من جوه، بصي حلوة. ايه ده يا سدرة؟ ايه ده؟ واو جميلة. هروح بقى اشوف ايه، اديكوا شفتوا رد فعلها. هنروح بقى ايه نلم الحاجات دي عشان ما تفتحهاش، لاني لسه شايلها لعيد ميلادها ماما كمان كام يوم يعني.